Amazing grace, how amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. مش عم صدق، زعلان عن جد زعلان. ما يعني ما ما اخر شيء، اخر شيء كنت بتوقعه. عادي هون اخر شيء كنت بتوقعه هيدا. طب هالشي مزبوط؟ ما عم بفهم. لا لا ليه؟ يمكن لا. يا ميشو انا عم بقول لك ما علي، ما ماني غبية انا كمان، ما ماني هبلة. كون حالك محل، حط حالك محلي وعم بتخبرني هالشي. يا بقول لك انا زعلان كثير على الشغلة، ما عم بعرف ليه. بس انت برايك، انت حط حالك محلي وانت عن جد؟ ولو هيك صار؟ ايه. نعم. بتعرفي ليه؟ ايه. تكبري. شوفوا انه لا. يا هاني. شو؟ شو قالت لي؟ What should I come? جاي. What? How I wonder what you are. برافو برافو برافو. تكبري دي صح؟ طيب ساعتها. طيب ساعتها. لحظة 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 لحظة. okay okay كرمالك، بس بقيت ما تبقى مثل ما بشوف بدي اتصرف. مزبوط، هاي اللي عم بقول لك اياه. okay اعملي اللي عليكي وبعدين تصرفي شو ما كان. اكيد بعرف مني غبية وبتعرفني، ما هيك؟